السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامة يا ربي. رجعت لكم بفيديو جديد. اكله غدانا لليوم سمك مثل ما تشوفون. طبعا هنا السمك اني منظفته ومقشرته ومخرم منه صدف ومقطعته بهالشكل هذا. كنت ناوية صراحة اقلية، بس يعني صارت في الشغلة وغيرت شويته بالفرن. فهنا بما انه اني كنت ناوية تقلاه، فبالتقلاء اني اسوي ملح وكركم احط، يعني ابهر السمك بالكركم بس. فبعدين مثل ما قلت لكم غيرت وحطيته بالصينية وشويته بالفرن. فعادي يعني ما يمنع. هاي هنا الثروب مال السمكة، طبعا كلش طيبة. هاي راح اقليها ما اشويها، لان بالشوي شوية تيبس. فمثل ما تشوفون هنا راح املحه كله واتركه 5 دقائق الى ان شوية يمتص الملح، واحطه بالفرن اشوي. واسوي وياه تمن. عندي بهارات تشيس يعني جاهزة مال كبسة كلش طيبة، فسويتها تمن تطبيق، حطيت له بهارات مال الكبسه وسويته. كل مرة ناكل يعني اسوي تمن احمر وياه ويا السمك نحب، فهالمرة قلت خلي اغير، سويت هو هذا التمن ببهارات الكبسة. فهاي مثل ما تشوفون هنا راح اكمله كله املحه، ومثل ما قلت لكم احط اعوفه 5 دقائق شوية يمتص الملح، وبعدين احطه بالصينية واشويه بالفرن. يعني وصفتنا كلش بسيطة، حبيت اني بس اشاركها وياكم. عندي هسه راح يجيكم مقطع عربانة مال لبلبي، ولد كلش صغيروني عمره بصف الخامس ابتدائي هو. فوقفنا يم ابني راد لبلبي، كنا رايحين دكتور الاسنان واشتهى شاف اللبلبي حار وهاي، فاشتهى فوقفنا اشتريت له من عنده. فقلت له خلي اصورك، يضحك مستحي. قلت له انا عندي قناة على اليوتيوب اصورك عادي تطلع؟ كان يقول لي لا خالة. قلت له ليش تستحي؟ كان يقول لي استحي. فخليته على راحته، ما جبرته، وصورت العربانة مالته. ان شاء الله الفيديو يعجبكم. وحطيت لكم فيديو ثاني محل مال غراض منزلية، هم صورت بيه شوية، حبيت اشوفكم. جائز مثلا يعني محتاجين شيء او يعجبكم شيء تشتروه على رمضان ان شاء الله، ما ظل شيء على رمضان. ان شاء الله الله يبلغنا اياه واياكم بالخير والصحة والعافية. فحبايبي مثل ما قلت لكم اترككم ويا فيديو اللبلبي الطيب الحار اللذيذ بالاجواء الباردة، وان شاء الله تستمتعون بالفيديو، وكتبوا لي بالتعليقات حبايبي، لا تنسوني باللايك. شلونكم متابعيني؟ خلي اشهيكم باللبلبي الحار. ابو العربانه ما يقبل يطلع، صغيروني هو بيا صفته خامس ابتدائي بس مستحي. حلوة عربانتك، مالتك لو مال اخوك؟ تبيع بس لبلبي لو شلغم هم؟ باقي لي. حلو. شلون طالعين المكان مالتها؟ ها؟ كشفنا كشفنا، خلينا نشوفهم. الله، هذا اللبلبي العراقي المحترم، شوفوا على العظم يخبل، وبالبرد تدفئة تصير فول. دير بالك دير بالك. وهاي هنا شنو قلت باقلي؟ خلينا نشوفها والله. الله شهي والله، حلو، عاشت ايدك. ناخذ النورة؟ حط لي سفري همينه بألف كيس. تعرف التصوير كل؟ يلا. صار 3 دقائق. ما يخالف، اريد اكثر. السلام عليكم. ولا عبالك مبين. اي. ولا عبالك حشو. ما هذا بلاستيك ايش قد حلو. ها؟ هذا القديم محترم. من حرامي؟ أني نسيتها طباخ. أني. وأني هم ربع هاي كلش عجبتني. المملحة. الرصاص أنا نسيته. والله سئلها هاي بيش شلون سعرها؟ ترى هاي تدري شنو؟ هاي تطحن مو؟ اي تحطين بيها هذا الملح الخشن مال الهيمالايا. وهذا الفلفل هم الدعابل. شو والله؟ جالسة تستعمليه ولا لا؟ لا والله ما نسيته. وهي ما عندي هاي، ناخذها إلك؟ مو مرة جبنا مطحون. لا. كيف شيك فيها؟ زين هاي شلون يعني؟ اي باعي. حطيها هاي تنفتح. تنفتح هذا القبر هيك. شافتها؟ شافتها اعرفها. جايش عيني. جايش عيني. لأن البلاصات حلوة إلا رمضان. تريد تاخذ لك؟ بيش؟ يجوز ب1000. دلوقتي يوقف. حلو هذا مال طاولة. حلو، ناخذ لك يا سئلة بيش هذا، هذيك رجعها ما اريد هسه. وخر عمي. هذا بيش؟ 1004. هاي الليفة بيش؟ 1004. شنو ام الحاجة ب1000 كلها صايرة 1004؟ والله خلينا نشوف. السلام عليكم.